السلام عليكم. هذا الفيديو راه موجه للجزائريين باش يتثقفوا شوية في تاريخ المغرب العظيم، على التاريخ المغربي. هنا رحنا لدستور المغرب، تلقاوه في جوجل، تحوس تلقاه. نروحوا لدستور 1908 بالضبط، راح نلقاوه في الصفحة 43. الناس اللي حبت تتحقق من هذا المعلومة، نقراو المادة الأولى. واش تقول لك؟ تقول لك أنه يطلق على جميع الأقطار المراكشية اسم الدولة المغربية الشريفة، وهذا ما يعني أنه المغرب تاع اليوم ماشي هو المغرب الأصلي، والمملكة المغربية ماشي هي المغرب، وإنما هي سلطنة مراكش وفاس تاريخيا. هنا رانا نشوفو بالخضر راهي سلطنة مراكش وبالحمر راهي سلطنة فاس، parce que كانوا عبارة عن سلطنتين منفصلتين، ما كانوش أصلا بلاد وحدة. هاد اللغة ما بيش من اللغة راهي الخريطة بها. راح نشوفو دوكا حدودهم مع الجزائر.